أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعذلوهن فلا تعت فلا تعذلوهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. فلا تعذلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. إذا تراضوا بينهم بالمعروف. إذا تراضوا إذا تراضوا إذا إذا تراضوا بينهم بالمعروف. إذا تراضوا إذا تراضوا بينهم بالمعروف. فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. فلا ت- فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. إذا تراضوا بينهم بالمعروف. إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلك يوعظ ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلك يوعظ ذلك يوعظ ذلك يوعظ به من ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلك يو ذلك يوعظ به من كان منكم من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر.
ذلكم أزكى لكم وأطهر وأطهر. وأطهر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. अब दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. وإذ فلا تعضلوهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلك يوعظ به ما كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلك يوعظ به ما كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.